السلام عليكم. اليوم غدا مالتنا باقلة. أنا أحب الباقلة اليابسة. هاي من تستوي أطلعها أفلسها وأخلي المي بيها، تعرفون انتم بعد يعني أخلي المي وأطلعها أسوي. بس أنا شو أسوي؟ أحمس بصل بالأخير من أطلعها وأخلي الخبز، أحمس بصل بهالشكل جوانح. رغبة عدس وكبة خليت بيها. وهذا غدانا كمل. هاي باقلتنا. أنا بالنسبة للخبز أشيل من مي الباقلة، أخلي فقط على قد الخبز يصير أطيب. شلون احنا نقول محروق الصبعة أو المثرودة، هالشكل بهالطريقة أسويه، بحيث يعني الخبز يمتص المي الباقي. فلس هالباقلة. هاي شوربة وكبة وربة عدس.